Voilà, donc غادي نديرو la correction ديال l'exercice 16. Donc في l'exercice 16 شنو طلب مني عطاني la fonction g de x égale x sur x plus 1, d'accord. Déterminant d de g. بغينا نحددو d de g. Donc كيفاش كنحددو d de g؟ c'est toujours كنكتب d de g ولا مجموع التعريف. C'est جميع الأعداد l'ensemble x, les nombres qui appartiennent à R, à condition. Donc غادي نشوف la fonction ديالي غادي نلقى أنها une fonction rationnelle. Donc هاد le dénominateur شنو هي la condition اللي كتكون عندي في fonction rationnelle. كتكون عندي la condition ديالي c'est que le dénominateur se compte différent de 0. راه ما كنحبش هنايا، راه جو كونتينيو خصني نحيد هاد نعزل غير اكس بوحدو. دونك سيتادير نعطي غير اكس شنو خصو يكون اكس ديفيرون دو 1 et différent bon pardon donc x plus 1 différent de 0 veut dire شنو كتعطيني؟ كتعني ليا ان x خصو يكون différent de moins 1 x خصو يكون différent de moins 1 d'accord. دابا عاد كنجي نكتب دي دو جي حيت راه كاينين اللي باقيين كيديروا بعض الاخطاء كيكتب ليا غير بحال هادي وكيحبس هنايا. هادي راه غير عرفتي شنو هي الكونديسيون اللي خصك تكون عندك. ابخي خصك هاد الكونديسيون اللي درتي راه درتي على اكس بلس 1. حنا دي دو جي ولا دي دو اف راه كنقلبوا على اكس شنو هما الاعداد اللي يقدر ياخذهم اكس هنايا في هاد ليكواسيون هادي ولا في هاد لا فونكسيون. دونك دي دو جي شنو كتساوي ليا؟ سي جميع الاعداد دابا ما عدا صوف ليليمون موان 1. دونك نقدر نمثلها بحال هكا موان لانفيني حتى لموان 1 ونحيد موان 1 من الانترفال اونيون جو سوبريم هنايا موان 1 عاوتاني نحيدو من الانترفال الثاني حتى بلوس لانفيني. دونك هذه هي دي دو جي هكا كنحسبها. باسون لا دوزيام كيسيون. شنو طلب ليا في لا دوزيام كيسيون؟ قال ليا calculer le taux d'accroissement ou là, le taux de variation. Donc le taux d'accroissement, d'accord. Donc soit x1 et x2 ménage de d de g tel que donc خصني هذا x1 و x2 نقول انهم كينتميو لهذا الانترفال tel que شنو هو الشرط اللي عندي x1 différent de x2 d'accord. Le taux d'accroissement tx1 x2 شنو تيساوي ليا؟ القاعدة اللي عندنا سي fx1 moins fx2 sur x1 moins x2. اولا ممكن نمشيو لأستاذ اخر يكون قال لكم f de x2 ناقص f de x1 على x2 ناقص x1. واخا تقلب هادو ولكن خصك تقلبهم بجوج، تحترم هاد الترتيب x1 x2 x1 x2 d'accord. et je le calcule. غنمشي نحسب هاد لو طو d'accroissement. هنايا عندنا لا فونكسيون جي ماشي لا فونكسيون اف. دونك غادي نديرو جي دو اكس 1 ماشي اف دو اكس 1 داكوغ. غادي نمشي لا فونكسيون جي ديالي جي دو اكس 1. غادي نمشي هنا غادي نعوض اكس ب اكس 1. دونك سي اكس 1 على اكس 1 بلس 1 موان جي دو اكس 2 سي اكس 2 sur x2 plus 1 sur x1 moins x2 داكوغ. واش ساليت لي كالكول؟ انا بيان سور انا حسبت لو طو داكرواسمون ولكن نزيد نبسط الا كاين ما نبسط نزيد، ما كاين حتى شي مشكل. دونك هنا غادي نحاول نوحد المقامات. غتعطيني x1 بلس 1 فاكتور يعني المقام الموحد هو غادي نضرب هذا في هذا دونك فاكتور دو x1 بلس 2 x1 هذا ضربته في x1 في x2 بلس 1 حتى هذا غادي نضربه في x2 دونك x1 عامل x2 بلس 1 moins x2 عامل ل x1 بلس 1. انا عملت المقام ديالي الفوق وتحت تبقى ليا x1 moins x2 داكوغ. نزيد نبسط بيان سور. دونك التبسيط اللي غادي نزيد ندير سي كو هاد تي دو x1 شنو كيساوي. غادي نحاول نشر هادي غادي تعطيني سي x1 x1 voilà x1 fois x2 plus x1 fois 1 moins x2 fois x1 il y a moins x2 x1 moins x2 fois 1 il y a moins
x2 داكوغ. اشنو درت؟ نشرت هذا هنايا ونشرت هذه هنايا، وهذا المقام غادي نجيبوه هنايا، ها هو x1 بلس 1 فاكتور دو x2 بلس 1 داكوغ. وغادي نضربو في هاد، يعني نضرب في المقلوب في واحد على هاد العدد، غتعطيني ان x1 ولا هاد المقام نقدر نهبطو حدا هنايا وندير الضرب، ندير قوس هنايا ماشي مشكل، موان x2 داكوغ. جو كالكول اوسي، دونك عندي x1 x2 موان x1 x2 هادو نفس العدد كتعطيني زيرو. شنو كتبقى ليا؟ x1 موان x2 على هاد العدد غتعطيني x1 بلس 1 فاكتور دو x2 بلس 1 فاكتور دو x1 موان x2، والفوق يبقى ليا x1 موان x2. دابا x1 موان x2 هو هادي، دونك غادي نختزل بهاد العدد، الفوق يبقى ليا واحد، والتحت غيبقى ليا x1 بلس 1 فاكتور دو x2 بلس 1. دابا انا حسبت شنو؟ انا ساليت جي كالكولي دو تي دو x1 x2، انا حسبتو عطاني واحد على x1 بلس 1 فاكتور دو x2 بلس 1، وساليت السؤال التالي ديالي. دونك فوالا دابا غادي نمشي لا كيسيون 3. شنو طلب مني؟ دونك سي d'étudier le signe ولا les variations على deux intervalles داكوغ. étudier le signe على deux intervalles. الا لاحظتي ان هادوك لي deux intervalles اللي عطاونا في ليكزارسيس هنايا، هادوك لي deux intervalles شنو هما من موان لانفيني ياك حتى لموان زان، والانترفال الثاني من موان زان حتى لانفيني، سيتادير دي دو جي داكوغ. داكشي علاش انا هنايا في السؤال ما درتش كيما عطاوهما، قلت étudier c'est-à-dire le taux de variation, étudier l'accroissement ولا la variation على دي G اللي هي موان لانفيني موان زان union موان زان بلس لانفيني داكوغ. هكا باش كنتاكد ان يعني انطلاقا من هاد لي فارياسيون هاد لي زانترفال اللي عطاني ندير ليتود عليهم، كنكون متاكد 100% ان لو ريزولطا اللي لقيت في دي دو جي راه صحيح 100% داكوغ. دونك نكملو. pour étudier les variations غادي نمشيو نشوفو sur l'intervalle I اللي هو عطاوني I هو موان لانفيني موان زان داكوغ. sur هاد الانترفال موان لانفيني موان زان غنشوف شنو كاين عندي، يعني غادي نشوف لو سيني ديال هذا كيفاش داير، واش بوزيتيف واش نيجاتيف داكوغ. هذا هو المعنى ديال لي فارياسيون ديال الجي. دونك في هاد الانترفال ياك عندي x في هاد الانترفال، sur هاد الانترفال on شنو on x1 inférieur strictement à moins 1 ياك غناخدو x1 inférieur strictement à moins 1. دونك x1 plus 1 كيفاش داير؟ il est inférieur strictement à، الا زدت واحد هنايا غادي يعطيني هنايا 0. يعني هاد العدد هذا x1 plus 1 كيفاش لقيناه ان نومبر اللي هو نيجاتيف. غندوزو نشوفو لهاد لو نومبر هذا. on a aussi x2 حتى هو في لو ميم انترفال موان 1، يعني x2 بلس 1 حتى هي انفيريور ستريكتومون ا 0. دونك حتى هذا لقيتو نيجاتيف. دابا لو طو داكرواسمون تي كيفاش غادي يكون؟ الوغ هيا انطلاقا من هادي، الوغ لو طو داكرواسمون تي x1 x2 الا كان هاد العدد نيجاتيف وهاد العدد نيجاتيف، يعني سالب في سالب يعطيني موجب، وهنا عندي العدد عندي واحد عندي موجب، دونك العدد كله في هاد الانترفال غادي يكون بوزيتيف. واشنو نقدروا نقولوا على الجي الا كان تي بوزيتيف؟ كنقولوا ان الجي est une fonction croissante. donc الجي est croissante. وهنا استنتجت لا فارياسيون على الانترفال الاول اللي هو الانترفال اي داكوغ. دونك على الانترفال اي لقينا ان الجي الي كرواسونت. دابا نمشيو سور لانترفال جي اللي فيه موان 1 حتى بلس لانفيني. دونك في هاد الانترفال هذا سي دو لا ميم مانيير شنو كاين عندي؟ on a x1
supérieur strictement يعني x1 كينتمي لهذا الانترفال معنى ديالو انه supérieur strictement à moins 1 x donc x1 moins plus 1 pardon donc il est supérieur strictement à 0 احنا هنايا شفنا هذه لقيناها positif d'accord la deuxième des choses x1 plus donc aussi et x2 supérieur à moins 1 donc x2 plus 1 حتى هي il est supérieur à 0 donc لقينا أن x2 plus 1 positif x1 plus 1 positif donc هاد les deux nombres لقيناهم positif وواحد عدد positif donc t de x في هاد الانترفال كيفاش داير alors t x1 x2 est strictement positif d'où إلا كان هذا positif كنقولوا أن g croissante دونك كيفاش لقينا لا فونكسيون ديالي لقيتها كرواسونت في هذا الانترفال ولقيتها كرواسونت حتى في هذا الانترفال دونك جي نقدر نستنتج ان جي الي كرواسونت سور توت الانترفال دي دو الانترفال ديالي دي دو جي داكوغ غنمشيو اخر سؤال غادي نجاوبو عليه سيتادير نمشيو نخدمو لو طابلو دو فارياسيون دونك طلب مني في اخر حاجه دونك نحسب لو طابلو دو فارياسيون دونك فوالا طابلو دو فارياسيون اللي مازال ما كيعرفش يديرو حنا غادي نعاودو نديرو لو طابلو دو فارياسيون كنديرو هنايا اكس هنايا شنو كندير هنايا كندير تي اكس 1 اكس 2 باش كنعطي لو سيني ديالو فوقاش كيكون بوزيتيف وفوقاش كيكون نيجاتيف هنايا جو دون لي فارياسيون ديال جي داكوغ مزيان تري بيان اشنو قلنا على دي دو اف دي دو جي باردون شنو هي دي دو جي سي من موان لانفيني حتى بلوس لانفيني ولكن ما داخلش ليليمون موان 1 رجعوا تشوفوا الانترفال هي دي دو جي لقينا موان لانفيني موان 1 اونيون موان 1 بلوس لانفيني داكوغ دونك شنو هو المشكل ديال دي دو جي انها ما معرفاش هنا قلنا دائما فاش كتكون لا فونكسيون ما معرفاش في واحد النقطه سي كندير جوج ديال لي باغيير كنهبط عليهم بحال هكا داكوغ دونك شفنا لو سيني ديال هذا كيفاش لقيناه بوزيتيف لو سيني هذا لقيناه سي بوزيتيف اللي ما عرفش علاش يرجع لهاد يعني رجع قبل من هاد لا كيسيون هادي رجع لا كيسيون اللي قبل من هادي ولقينا هادي دونك مادام ان هادي بوزيتيف دونك لا فونكسيون لي كرواسونت حتى هنايا الي croissante. D'accord. Donc, هكا غادي نكونو سالينا هاد l'exercice 16. Donc, ندوزو l'exercice 15. Donc, في هاد l'exercice هذا شنو عطيناكم لا فونكسيون f de x égale 3x carré plus 2. أول حاجة شنو طلب مني نحدد d de f, le domaine de définition. شنو كنكتبو d de f, c'est l'ensemble des x qui appartient à R, l'ensemble R. tel que واش عندي شي كونديسيون هنايا دونك هذا عندي سي ان بولينوم دونك ما عندي حتى شي مشكل هنايا دونك دي دو اف ديالي هي ار علاش حيت هذا سي ان بولينوم ممكن نكتب هاد دي دو اف سو فورم دانترفال بحال هكا موان لانفيني حتى بلوس لانفيني ندوزو لا دوزيام كيسيون شنو قال لي طلب مني نحسبوا لو طو d'accroissement donc le taux d'accroissement باش نحسبوا هذا لو طو d'accroissement شنو تنقولوا سوا واحد x1 x2 qui appartient لهاد d de f d'accord tel que x1 خصها تكون différent de x2 d'accord كنحط هاد لي كونديسيون ديالي ابري نمشي نعطي العلاقه ديال لو طو d'accroissement تاع x1 x2 دونك شنو كتساوي ليا سي اف x2 moins f x1 على x2 moins x1 d'accord donc je continue les calculs f de x2 غادي نمشي لا فونكسيون ديالي f ونعوض x ب x2 دونك غتعطيني 3x2 au carré plus 2 moins f de x1 donc غادي نمشي ل f de x ونعوض x ب x1 3x1 au carré plus 2 sur x1 moins x2 moins x1 d'accord je continue
c'est 3x carré moins 3x2 au carré moins 3x1 au carré. Il y a 3x2 au carré moins 3x1 au carré. Plus 2 moins 2. Plus 2 moins 2, qu'est-ce que c'est 0. D'accord? Sur x2 moins x1. Donc, هذه نعملو هنايا بثلاثة غتعطيني هنا x2 au carré moins x1 au carré sur x2 moins x1. واش مازال ممكن نزيد نبسط شي شوية؟ بيان سور مازال ممكن نبسطو شي شوية. هذه عندي c'est une identité remarquable, c'est la troisième identité remarquable. Donc غادي نحسبوها c'est 3 عامل x2 plus les a au carré moins b au carré. Je me كتساوي c'est a plus b facteur de a moins b. C'est-à-dire x2 plus x1 facteur de x2 moins x1 la x2 moins x1. دابا هادي مع هادي كتمشي. شنو تيبقى ليا في لو طو داكرواسمون؟ كيبقى ليا 3 x2 plus x1. Donc le taux d'accroissement حنا حسبناه شحال لقينا فيه c'est 3 facteurs de x2 plus x1. Donc قلنا حنا مادام حسبنا لو طو d'accroissement انا جو سوي سور ان السؤال اللي من بعد منه غادي يقول لي les variations ديال لو طو d'accroissement. Donc السؤال اللي عطاوني قال لي c'est étudier les variations de f sur deux intervalles. Donc فرقوا لي les intervalles. Donc غادي نمشيو sur l'intervalle. Donc غادي نديرو les variations de f. Donc أول حاجة غادي نمشيو l'intervalle الأول sur l'intervalle نسميوه حنا i sur l'intervalle من moins l'infini حتى ل 0. Donc شنو كاين عندي؟ قلنا x1 appartient à 0 à moins l'infini 0, d'accord? x1 donc inférieur à 0, inférieur ou égal à 0, et x2 حتى هو appartient à l'intervalle, c'est-à-dire inférieur ou égal à 0. La somme ديالهم x2 plus x1, donc c'est un nombre négatif plus négatif غادي يعطيني un nombre اللي هو حتى هو négatif. Si je le multiplie par 3 إلا ضربته في 3 donc غيبقى ليا inférieur à toujours à 0. شنو هذا؟ c'était x2 x1 ولا x1 x2, d'accord? تا x2 x1 كيفاش لقيناه نيجاتيف. دونك شنو كنقدروا نقولوا على لي فارياسيون؟ كنقولوا دو f la fonction مالها الا كان inférieur à 0 et décroissante. D'accord? Donc elle est décroissante في هاد l'intervalle, sur هاد l'intervalle, sur l'intervalle i. ندوزو دابا l'intervalle الثاني. دونك حسبناها في l'intervalle الاول لقيناها décroissante. l'intervalle الثاني sur l'intervalle j اللي هو من 0 حتى ل plus l'infini. Donc sur هاد l'intervalle هذا on prend toujours x1 مالو في هاد l'intervalle il est positif et x2 il est aussi positif. Donc x1 plus x2 plus x1 elle sera positive. Donc مجموع عددين موجبين إلا ضربتيه في 3 غادي يبقى toujours un nombre اللي هو positif. Donc le taux d'accroissement كيفاش داير il est positif. Puisque le taux d'accroissement il est positif, d'où شنو غادي نقولوا على f est croissante. D'accord? Donc في هذا l'intervalle لقينا أن la fonction elle est croissante. دابا نقدر ندير automatiquement le tableau de variation ديال هاد la fonction هادي sur d de f ديالها sur l'intervalle complet, l'intervalle f. Donc tu اللي قال لي في السؤال 4 donc il y a dresser le tableau de variation. On dresse le tableau de variation. Donc la quatrième question. Tableau de variation. Donc le tableau de variation c'est حنا اتفقنا شنو كنديرو في le tableau de variation. هنايا كنديرو x, هنايا كنديرو le taux d'accroissement, et هنا كنديرو la fonction ديالي, les variations ديال la fonction. شنو عندنا حنا من l'intervalle عندي moins l'infini حتى plus l'infini, moins l'infini حتى plus l'infini. Donc في le point 0 لقينا ان هاد
لا فونكسيون كتبدل الاشاره ديالها في لو بوان زيرو. دونك هاد تي من موان لانفيني حتى لزيرو لقيناه نيجاتيف، ها هو، ومن زيرو حتى بلوس لانفيني لقيناه بوزيتيف. داكوغ. وفي لو بوان زيرو الا عوضنا اكس ب اكس ان بزيرو هذا بزيرو غادي نلقاو ان تي كيساوي ليا زيرو. داكوغ. دونك اف كيفاش دايره عندي هنايا؟ قلنا انها ديكرواسونت وهنايا اون فونكسيون كرواسونت. دونك هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديال ليكزارسيس 15. دونك ليكزارسيس 18 شنو قال لي؟ قال لي عطاني اون فونكسيون اف دو اكس، قال لي مونطري كو اف زيرو f de 0 égale 3 est un minimum. Donc تابعوا معايا الشباب كيفاش غادي نديروا لهاد لا فونكسيون. ثانيا باش نبين ان f3 est un minimum، بويسك حنا كنقراو دابا في الدرس ديال يعني لانتروداكسيون لي فونكسيون، غادي نحاولوا نمشيو نديرو اول حاجه غادي نشوفوا دي دو اف. داكوغ. ثاني حاجه غادي نمشيو نديرو لو طابلو دو فارياسيون، اون دوا دريسي لو طابلو دو فارياسيون ومن تما نوريكم لو مينيموم فين جا. داكوغ. دونك نبدا باول حاجه نمشيو نحسبوا دي دو اف. دي دو اف شنو عندي؟ سي ان بولينوم دي دو اف ايكال ار، و ار هو موان لانفيني حتى لزيرو اونيون زيرو، باردون زيرو داخله زيرو حتى البلوس لانفيني. داكوغ. لا دوزيام دي شوز غادي نمشي نحسب لو طو دو فارياسيون. باش ندير الطابلو دو فارياسيون خصني نمشي نحسب لو طو دو فارياسيون شحال تيساوي. داكوغ. دونك سوا x1 et x2 de t de f ولا de r. داكوغ. de r tel que x1 différent de x2. غناخد جوج ديال الاعداد بحيث انهم يكونوا مختلفين ويكونوا كينتميو ل d de f. calculons le taux de variation tx1 x2 شنو كتساوي ليا؟ دونك سي f x1 moins f x2 sur x1 moins x2. D'accord. Et je calcule غادي نعوض دابا f de x1 غادي نمشي ل f de x نعوض x ب x1 يعطيني 5 x1 au carré plus 3 moins 5 x2 plus 3 sur x1 moins x2. D'accord. Sur x1 moins x2. Et je simplifie d'abord. 5x1 au carré moins 5x2 au carré. Donc ça il y a 5x1 au carré moins 5x2 au carré. 3 moins 3. Donc 3 moins 3 c'est 0. Donc c'est ce qu'il y a dit. Et là x1 moins x2. Les 4 ça veut dire 5 عامل على x1 au carré moins x2 au carré على x1 moins x2. هذه identité remarquable. On a déjà travaillé un exemple pareil. Donc ça il y a a moins b fois a plus b sur x1 moins x2. D'accord. Donc x1 moins x2 كتمشي شنو كيبقى ليا؟ كتبقى ليا 5 facteur de x1 plus x2. D'accord. Donc هذا هو t de x. tx1 x2 شحال لقينا تيساوي؟ كيساوي لنا 5 x1 x2. يلا دابا بوغ دريسي، دابا عقلوا على السؤال اننا بغينا نبينو ان هذا مينيموم. دونك بوغ دريسي لو طابلو دو فارياسيون خصني نشوف بعدا لو سيني ديال هذا كيفاش غادي يكون. دونك لو سيني ديال هذا العدد هذا ديالي كيفاش غادي يكون؟ سي فوالا غادي ناخدو sur l'intervalle moins l'infini 0 ياك. هاد x1 مع x2 يقدر يكونوا يا بوزيتيف بجوجهم يا نيجاتيف بجوجهم. غناخدهم سوا في هاد الانترفال سوا في هاد الانترفال. D'accord. Donc sur moins l'infini 0 ياك 5 x1 plus x2 اللي هو t de x واش غادي يكون في هاد البلاصه؟ غادي يكون عدد موجب ولا عدد سالب؟ دونك هذا عدد سالب زائد عدد سالب هي عدد سالب بجوجهم كينتميو لهاد الانترفال مضروبه في عدد موجب. دونك هذا في الاخر غيعطيني ان نومبر نيجاتيف. داكوغ. و سور الانترفال 0 بلس لانفيني يعني في المجال ديال الاعداد الموجبه يعطيني x1 عدد موجب x2 عدد موجب مضروب في عدد موجب. دونك غادي يعطيني عدد
موجب. داكوغ. دونك شنو نقدروا نقولوا دابا على لي فارياسيون دو اف؟ نمشي ندير اون دريس لو طابلو دو فارياسيون. ها هو غادي ندير هنايا اكس تي وهنايا اف، هنايا زيرو، هنايا موان لانفيني، هنايا بلوس لانفيني. دونك هادي هي دي دو اف. قلنا هنايا ما بين زيرو، دونك في زيرو هذا غادي يساوي ليا صفر، إلا عاودنا زيرو زيرو هي زيرو. دونك في هاد الانترفال، في الانترفال ديال لي نومبر نيجاتيف كيفاش لقينا تي؟ لقيناه نيجاتيف، وفي الانترفال دي نومبر بوزيتيف لقينا تي بوزيتيف. يعني لا فونكسيون ديالي كيفاش دايره ديكرواسونت كرواسونت. داكوغ. دونك بويسك هادي ديكرواسونت كرواسونت، يعني لا فونكسيون في الرسم ديالها نورمالمون غادي تجيني شي حاجه بحال هكا ديكرواسونت عاود كرواسونت، يعني هابطه وطالعه سور ار كامل، وهنا غيكون زيرو. علاش؟ حيت كتهبط حتى الزيرو وكتطلع حتى البلوس لانفيني عاوتاني. دونك هذا هو سكون نابيل ان مينيموم. هادي الا كان عندي الرسم، وإلا كان عندي ان طابلو بحال هكا، لو مينيموم غادي يكون هو هنايا. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ هنايا سي اف دو زيرو، هنايا غادي يكون عندي اف دو زيرو، الصوره ديال العدد صفر. دونك جو كالكول اف دو زيرو، الا حسبنا اف دو زيرو، اف دو زيرو غتعطيني هنا زيرو بلوس تخوا، دونك كتساوي شحال؟ كتساوي هي 3. متفقين؟ دونك الوغ دابا عاد نجاوب على السؤال. الوغ اف دو زيرو اي ان مينيموم دو اف، يعني قيمة هي قيمة دنيا، القيمة أصغر قيمة ممكن تاخدها اف، ممكن ناخدها الصور ديال اكس، هي هاد البلاصة هادي هي أصغر قيمة ممكن نوصلها اللي هو لو مينيموم. بالطابلو كيفاش عرفناها؟ حيت ديكرواسونت كرواسونت. هاكا غادي نكون ساليت ليكزيرسيس ديالي.